حاجه تانية هقولها. الاي دي اتش دي طبعا في نوع من الاي دي اتش دي مش شرط تتولد بيه، هو ممكن يجي بسبب عوامل بيئيه، بس مش بيئيه اجتماعيه، مش بسبب ان مامتك مثلا ما كانتش بتحضر، مش كده. عوامل بيئيه هنا مقصود بيها عوامل فسيولوجيه، يعني مثلا الام وهي بتولد تعرضت لمشاكل وهي بتولد فعلا. حصل مثلا اصابه للمخ مثلا للطفل، الام كانت بتشرب كحوليات، كانت بتدخن، كانت مثلا الام تعرضت مثلا للرصاص. طبعا الحاجات دي ممكن تجيب طفل عنده اي دي اتش دي، اكيد عنده اعراض اي دي اتش دي، بس ده بنسميه اي دي اتش دي مش جيني، مش وراثي، ده هو جه بسبب العوامل البيئيه مش الاجتماعيه والعاطفيه، العوامل البيئيه اللي هي ليها علاقه بازمه حصلت في الولاده، في التعرض، في السموم، في البيئه بقى فعلا. ده حاجه تانية. جابور ماتيه ما بيقولش كده.